إلهنا إلهنا أنت الرب ونحن العبيد، وهل يرحم العبيد إلا الرب؟ أنت العزيز ونحن الأذلاء، وهل يرحم الأذلاء إلا العزيز؟ أنت الغني ونحن الفقراء، وهل يرحم الفقراء إلا الغني؟ أنت المالك ونحن المملوكين، وهل يرحم المملوكين إلا المالك؟ أنت مع غناك عنا تتحبب إلينا بالنعم، ونحن مع فقرنا إليك نتبغض إليك بالمعاصي، وأنت في ذلك تجبرنا وتسترنا وترزقنا. يا رب أنشكرك على الذنوب التي سترتها أم على النعم التي تفضلت بها علينا، أم على الأمراض التي عافيتنا منها، أم على الأمراض التي عافيتنا منها، أم على يوم ضاقت بنا الشدائد فرجت فيه عنا، أم على يوم ضللنا فيه الطريق فهديتنا. يا رب كم نتوب ونعود ونعاهد وننقض العهود، بجهلنا عصيناك ولم تكن أهلا منا لذاك. إلهنا إن تركتنا فمن الذي يؤوينا، وإن أبعدتنا فمن الذي يقربنا؟ إلهنا إلهنا ذنوبنا إليك صاعدة، ورحمتك بنا نازلة. إلهنا وخالقنا ورازقنا، كم لك علينا من النعم لا نستطيع عدها. من الذي سألك وحرمته؟ من الذي آوى إليك وردته؟ من الذي ذل لك ووضعته؟ من الذي استغفرك وعذبته؟ من الذي تاب إليك وردته؟ من الذي وقف على بابك؟ من الذي وقف على بابك وردته؟ إلهنا إن أغلقت بابك دوننا فإلى باب من نلتجئ يا كريم؟ سبحانك ربنا، من الذي نسأله لكشف ضرنا والنظر في أمورنا؟ سبحانك ربنا، من لنا سواك نسأله لكشف ضرنا والنظر في أمورنا؟ محزون على بابك من يواسيه، مكروب على بابك من ينفس عنه كربه ويواسيه، مريض على بابك أوجعته الآلام من يداويه، سائل على بابك من يعطيه، سائل على بابك من يعطيه، تائب على بابك من يتوب عليه، ضال على بابك من يهديه. سبحانك ربنا، إن أغلقت دوننا بابك فإلى باب من
تجئ يا كريم. يا رب على بابك واقفين ولسؤالك متعرضين ولنفحاتك في هذه الليلة متعرضين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا في هذه الليلة أجمعين وهب المسيئين منا للمحسنين.